إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. مازدا 2019. الرجال يقول عنده تفتفة لما الماكينة والعة، فسبق غير البواجي ونفس الشيء، فجاني عشان أتأكد له بحصله. فطبعا جاني والله قبل كده فترة وبحصله طلع عنده مسفاير. لما جيت أشيك على البواجي والكويلات وبدلنا بين البواجي والكويلات للأسف ما تغير شيء، فكان عندي بعض السرندلات فيها ضعف، ولكن غالبا تكون المشكلة من البخاخات، لأن نظام السيارة هذه نظام GDI، وأغلب سيارات المازدا خصوصا الحقن المباشر دخرب أو تعطل فيها أو تتلف فيها الحقن المباشر له البخاخات، خصوصا الناس اللي ما تعمل الصيانة الدورية لتنظيف الوقود. للأسف الرجال ما شاء الله مهتم في جميع الصيانة الدورية، إلا أنه كان متغافل أو ممكن يجهل طريقة اللي هو الصيانة الدورية للتنظيف ذات الوقود، وهو تحط المحلول. حاط كان سيارة جديدة من 10,000 إلى 15,000 تعطي لك منتج محلول حق تنظيف الوقود في تانك البنزين مع التفليلة هذه، تنظف لك إن شاء الله الدائرة كاملة وتكون على كذا باستمرار. الناس اللي ما قد غير أو ترمبة البنزين قديمة أو الفلتر قديم قابل للتغيير، مجرد بس ما يغير الفلتر حق البنزين يقدر يستخدم المنتج هذا، وكل 10,000 15,000 يغير. لكن الناس اللي سيارتها ما تغير فلتر إلا مع الترمبة كاملة، سيارة قديمة، ما أنصح فيها، لأنه ممكن يتفتت المادة هذه حقت الأوساخ الترسبات اللي في الفلتر وراح يعدم البخاخات. فالرجال جرب بعد ما صار فيها التفتفة وهذه، جرب المحلول وما استفاد شيء. فالآن غالبا عندنا يعني الاحتمالات المتهمة الأكثر احتمالا اللي هو البخاخات. فالرجال على بال ما يطلب طلب الأربع بخاخات نظام GDI من الحاج، ويقول سعرها بهذا الشكل. لاحظوا الواحد ب 543، هذا أعتقد ظهر قبل الخصم. المهم بالإجمالي هنا معطينه بال 2526. نقول 26 هذه حقت اللي هو فلتر زيت المحرك، فلتر زيت المحرك. يعني إجماليا البخاخات الأربعة ب 2500 ريال، يعني الحبة 500 ريال. هذه هي، لكن للأسف جاية بدون جلد، تمنيت يكون جلد فيها. العمود هذا عندي 4 حبات الآن، وعشان توصل فك البخاخات إذا نظام حقن مباشر لازم تفك الثلاجة، تفك البوابة ثم تفك الثلاجة. فالآن عشان نفحص أوريكم الأكواد اللي عندي. طبعا ما شاء الله تبارك الله نظام المازدا نفس النظام السيارات فورد في الفحص الكمبيوتر. أنا أعتقد ظاهر هي مواصفات أمريكية حسب ظني، أو إنه شركة مازدا والفورد فيه وجه اختلافات، لكن عندي الآن الكنترول حق المحرك والجير الBCM اللي هو واحد. نشوف الآن شو عندنا في الكود. لاحظ عندي هنا هذا الBCM نفس نظام السيارات الفورد. ما شاء الله تبارك الله تفتفة واضحة وملحوظة، لدرجة إنه بعض الأحيان إن التشغيل يطول، بعض الأحيان التشغيل يطول ما تشتغل من الدقة الأولى، وبعض الأحيان في تفتة واضحة. ولاحظ عندي الآن هنا الأكواد، شوف يقول لك في ضعف في البنك 1. طبعا هو أعتقد 4 سلندر ما يحتاج إنها. وعند هنا يقول مسفاير، فبرضو من أشبه الاحتمالات برضو يكون ضعف بنزين. لكن احنا الآن بنشوف البخاخات، وهي غالبا دائما الاتهامات إنه في البخاخات، لأن أعتقد لو كان في مشكلة في ترمبة البنزين كان ممكن يعطينا اللي هو كود يخص اللي هو ترمبة البنزين الميكانيكية أو ترمبة البنزين الكهربائية. طبعا الميكانيكية هنا في واحدة اللي هو نظام GDI. طبعا لاحظوا التشغيل يطول، ما هو التشغيل السريع المعروف. والسيارة فيها الترتفة وهذه اهتزاز لمبة الماكينة ولا
طبعا لاحظوا عندي هنا أغلبها كلها فيها مسفاير. طبعا حسب الكلام اللي جاني من صاحب السيارة برضه حتى مغير ظهر ترمبة البنزين أو فلتر ترمبة البنزين، ومسوي لها أغلب الصيانات من تنظيف البوابة، ونفس الشيء ما تغير شيء. فلا راح ما دام أخذ البخاخات راح نفك الهواية هذه، نفك الثروتل أو البوابة، ونفك الثلاجة. فكينا قربة الهواء، راح نفك الآن البوابة. هذه البوابة، هذا الفك. راح نفك الهوز اللي هنا، الهوز اللي هنا، والفيش حق حساس الثلاجة، مثبت الضفير اللي هنا. وعندي هنا في مسمار جانبي للثلاجة، لاحظوا هنا واحد، وهنا عندي واحد، والبقية كلها من أعلى. لاحظوا هنا واحد، هنا واحد، هنا في واحد، وهنا برضو كمان واحد. وممكن اضطر افك خزان المويه او قربة المويه عن طريق هنا كليبس، وهنا كليبس اسحبها لعلم عشان يعطيني مجال حرية فك الثلاجة وسحبها. هذا قربة المويه، هذا كليبس اللي عندي هنا، هذا كليبس الثاني، وهذا مكان السنترة، وهذا عندي الآن يعني في مجال. راح برضه افك تثبيت الضفيرة اللي عندي هنا، برضه هنا، والاشياء المتعلقة حول الثلاجة. بعدين اروح افك المسامير اخر شيء. فانا اسوي فكنا اللي حول الثلاجة واللي مثبتها حول الثلاجة. فكيت الكليبس هذا، الكليبس اللي هنا، الكليبس اللي هنا، الكليبس اللي هنا. في عندي هنا كليبس لكنه للأمانة سبق فكه بدون تثبيت، يعني هذا بس من باب العلم. المفروض يفك الكليبس من هنا، لكنه طبعا ما في مضرة، لكنه بس من باب العلم. هذا هنا مفكوك. باقي عندي واحد هنا أسفل، الضفيرة هذه، وفي الضفيرة اللي هنا. سبحان الله، فكينا الكليبس اللي هنا والضفيرة الرئيسية هذه. لاحظوا بعد ما حررت الآن جميع التوصيلات والليات الهوزات، راح أفك الآن المسامير. طبعا فكيت المسمار هذا وما طلع معي لأنه مكانه بعيد، وعشان تخاف إنه ما يضيع معاك عندك المغناطيس هذا ممتاز. لاحظوا الآن بس، لاحظوا يجيب لك الأشياء اللي ممكن تعجز يدك الوصول عليها. طبعا في مسمار طويل الثلاجة يجي منها اثنين في الأسفل، اثنين في الأسفل. طبعا فكينا واحد، باقي واحد، عفوا أسفل بس مسمار واحد. فلا لحظة عندي ثلاجة متحررة، بس الآن عشان أمسك باليد الثانية فراح أطلع على الثلاجة كاملة. طبعا بعد ما تحرر الثلاجة لاحظوا هنا لازم أحد ينتبه، هنا في هوز، هنا في هوز راكب في الثلاجة، لازم تفك الهوز ذا عشان يطلع معك الثلاجة. وهذه هي الثلاجة عندي هنا، وهذه سفنجة الحماية. فالواحد لازم يحافظ على التركيب والفك. هذه الوجيه برضو ممكن تتأثر،
طبعا قبل لا تفك المسامير حق المسطرة حاول تفك الماسورة هذه، عشان ما لما تفك الماسورة هذه بعدين لما تفك المسامير هذه تتحرر معك، بدون هذه ما راح تتحرر معك. طبعا لاحظ وسط احتراق. هذا البلوف من جوا. فتح معي رقم 19، ولكن أرجو الحذر الآن البنزين مضغوط، حاول تفتح الحذر عشان ما يطيح عليك البنزين. طبعا بعد ما فكينا الماسورة اللي هنا حررنا المسامير اللي هنا، طلع المسامير كلها. بعدين راح ارش البخاخ يسدلكو على البخاخات عشان يفتك معي، لأن أحيانا يكون ماسك في نفس الراس. طبعا لازم الواحد يرتب المسامير عشان ما يكون في لخبطة. عندي هناك حق البخاخات حق المسطرة، هذا عندي هنا حق الثلاجة لوحدها، هذا هنا عندي حق البوابة، لأن أغلبها كلها تشابه نفس بعض. هذا أنا عندي المسطرة حقت البخاخات، فكينا منها الفيش اللي عندي هنا. هذا عندي الآن الجلد حقت البخاخات، وهذا الآن عندي البخاخات هنا. راح أفك الأفياش، بعدها أشوف طريقة للسحب. فكينا كل شيء ووصلنا الآن إلى الأهم، يعني فكينا المهم باقي الأهم. ولاحظ الأفياش في هذه الأوساخ زيادة اللي تربها. فكينا الكليبسات والأفياش، طبعا كلها عن طريق الضغط هذا الشكل طالع معك. بس أتوقع قد فكت الثلاجة سابقا، لأن هنا في آثار كليبسات مفكوكة أو متكسرة، يعني سبق فك الثلاجة الله أعلم. طبعا فكينا البخاخات وكل واحد اتجاهه. هذا أول واحد، لاحظوا أسود وقافل بالكامل. هذا نوعا ما. هذا أيضا شوف المدخل أو مجرى الإبرة ترسبات فيها، أيضا نفس الشيء هنا. هذا قافل، وهذا كان أكثرهم. هذه أشكالها. الحين هذا القديمة وهذه الجديدة، لاحظوا. هذه أرقامهم، طبعا كلها نفس بعض. طبعا ما شاء الله تبارك الله استخدمت الزرادية هذه. الزرادية هذه حقت البواجي اللي استخدمها أنا، أو للتيل استخدمتها للسحب. وطبعا هذا فضل الله من فضل التزييت قبل الفك.
طبعا هذا الآن المسطرة شلت منها الجلد الموجود اللي فيها، طبعا تجي فيها 3 جلد. لاحظوا الآن عندي هذه الداخلية المقوى أو بلاستيك مقوى، هذه بلاستيك مرن، وعندي هذه الخارجية زي القفلة كلها الآن ركبتها هنا. هذا القديمة كلها رجعتها نفس تركيبة الوكالة. الآن بس بحاول أنظف المجرى حق البخاخات. لاحظوا فيه زي الغبار أو زي الأتربة. طبعا كان السرندلات هنا قافلة على البساتم أو على البلوف، فما كان في أي تنسيم، فرشينا هنا ورشيت هنا، ولاحظوا عندي لا ما شاء الله غرفة الاحتراق أفضل مما كان، تنظيف على السريع. فالآن برضه شغلت لين خليت توافق السرندلات الجانبية لها هذه تقفل، لأنه هذه إذا قفلت تفتح هذه، وإذا فتحت هذه تقفل هذه، فالعكس الآن شغلت لأن هذا قفلت وهذا قفل وهذه فتحت. فالآن راح أنظف. ولاحظوا عندي الأوساخ اللي في الثلاجة في الإسدلكو، لاحظوا الأوساخ، لاحظوا هنا. فالآن أنا أسوي صنفرة بالفرشة وبعدين أضغط بالهواء، لأن عشان ما ينزل أسفل السائل، وحتى لو نزل السائل أسفل أشغل الآن بدون أي بنزين راح يطلع الضغط من هنا، يطلع الضغط من هنا. لاحظوا زيوت، لاحظوا طبعا والله حاولنا ننظف غرفة الاحتراق قدر الإمكان، لكن كلهم ممكن نوعا ما طيبة، إلا ممكن السرندل هذا يعني مبين عليه كربون زيادة. لكن لاحظوا عندي هنا يعني في الرنج الطبيعي، لاحظوا هذا السرندل اللي بعده، يعني كلها نوعا ما طبيعي. إلا هذا الأخير يعني نوعا ما فيه رسوبات. وهذا بالأكثر، هذا أكثر شيء. طبعا نظفت الآن مجاري البخاخات. أنا عندي هذه البخاخات راح أسوي لها تزييت بسيط في الجلد عشان ما يكون أثناء التركيب فيه مشاكل. أيضا هنا تزييت بسيط هنا وهنا. طبعا راح أستخدم هذا المنتج للتزييت. ركبنا البخاخات واحد ورا واحد، ولما ركبناه لازم تسمع صوت الطقة أو التكة لما يركب. لاحظوا الآن راح أركب المسطرة، شدينا المسامير بعد ما سنترنا الماسورة حقة الGDI أو حق البنزين حق المسطرة، شدينا على المسامير بالكامل. الآن هنركب حساس المسطرة ضغط البنزين،
نركب الافياش حق البخاخات. طبعا العلم لما تشغل المحرك او تحرك الاسطوانات بدون ما تشغل السيارة عشان تطلع بس الغازات والسوائل داخل غرفة الاحتراق، افصل الفيوز. افصل عن الفيوز حق ترمبة البنزين اللي هنا مقاس 15 حسب دليل المالك، او حق الفارس حق الفيوزات عندي هذا، عفوا فيول بومب، هذا فيول بومب حق ترمبة البنزين مقاس 15. فصلناه وشغلنا عشان ما يطلع بنزين ويسبب مشكلة شرار وممكن تسبب له مشاكل. فتفصل الفيوز وسوي اللي تبغاه. ركبت الأفياش حق البخاخات جميعها، ونظفت الأوساخ اللي نزلت أثناء التنظيف بالبنزين والرش بالهواء كذا. الآن نظفنا المكان، راح نركب الآن إن شاء الله ثلاجة المحرك. ركبنا الهوز حق الثلاجة، لاحظوا هذا لما قبل تطبيق الثلاجة ركب الهوز هذا. وقبل تشد المسامير حاول تتأكد انه الثلاجة سنترت معاك بالملي. لاحظوا الآن يعني بدون شد المسامير، أول ما تهزها تلاحظ انها سنترة. ثاني شيء تأكد ان المسامير سنترة مكان الفتحات. لاحظوا الآن كل شيء في مكانه. فكذا انت بعدين ما راح تندم، لانه ما يكون مشدد على اي احد من الضفيره. تاكد انه الضفيره هذه الان التثبيت انه ما هي مشدوده، ما في هوز من الهوزات شاد عليهم الضفيره، ما انت قاسي عليهم او ضغط عليهم، يعني عشان يكون الثلاجه راكبه بأريحيه بدون اي ضغط. طبعا ركبنا المسامير بدون شد كامل، بس سنترة. فأنا راح أركب المسمار الطويل من أسفل. ليش ما شديت بالمفك؟ عشان أركب هذا ممكن يكون مضغوط أو ميلان، مع إنه راح أركب بالملي، ولكن بس من باب الاحتياط ما راح أشد من جميع المسامير حتى أركب معي آخر مسمار بشكل مريح. شدينا جميع المسامير، ركبنا الكليبسات حق الضفيرة، هذا ليات تثبيت الضفيرة اللي هنا، فيشة أساس الثلاجة، الضفيرة اللي هنا برضو تثبيتها ركبناه. فبقى عندي الآن البوابة، وأيضا قبل أشغل راح أفك البواجي وأشغل بدون البواجي عشان أطلع أي أوساخ أو سائل موجود داخل السرندل من باب الاحتياط. طبعا هذه البوابة وسخانة شوي، راح أنظفها مرة واحدة ما دام إنها مفكوكة. هذه البوابة بعد التنظيف. تم تركيب المسامير حق البوابة والمسمار تثبيت حق القربة، الهوز اللي هنا، فيشة. ركبنا قربة الهواء وشدينا القفيز، ركبنا الهوز. الآن بس راح أفك جميع الأسلاك البواجي، وراح أشغل بدون تركيب الفيوز حق ترمبة البنزين، عشان طبعا هذا نظام GDI ترمبة الميكانيكية. طبعا أشغل عشان بس أفرغ الهواء اللي موجود أو السوائل لو كان قدر الله موجود في غرف السرندلات، عشان ما يسبب ضغط ومشاكل. على الله بس فكيت البواجي وكلها نوعا ما استهلاك طبيعي، مع ان الرجال تو مغيرها تعتبر طبيعية بهذا الشكل، إلا السرندل هذا يعني كان البلوف من جوا كربون غير طبيعي، والبخاخ اللي كان هنا برضو كان مقفل بشكل طبيعي. وأيضا البواجي لاحظوا حق السرندل اللي هنا أيضا متأثر. طبعا بعد التنظيف لاحظوا بعد التنظيف
الرجال تو مغيرها. الآن بما أن فصلنا البواجي والكويلات راح نشغل يكون السرندلات مفتوحة عشان نطلع الضغط للخارج بدون ترمبة البنزين. ترمبة البنزين مفصولة. لا راح أركب البواجي والكويلات. ركب البواجي والكويلات والمسامير حق التثبيت. راح أركب الآن فيوز ترمبة البنزين. هذا هو. شغل على الله. طبعا بعد ما ركبنا الثلاجة والبوابة نركب قربة الموية. تم تركيبها في المجرى. وأيضا الضفيرة من حولها. طبعا اشتغلت في البداية لأنه أكيد البنزين ما كان واصل، البخاخات جديدة فما راح تشتغل معك في البداية. فلاحظوا الآن بعد ما اشتغلنا وطفينا لكن الآن بطفي وبسوي برمجة للبوابة إذا كان يحتاج، وبسوي مسح للأكواد بالكامل ونشغل مرة ثانية نشوف. بنسوي فحص من جديد ونمسح الأكواد وبعدها بنشوف. حصلوا الآن نسوي مسح. الآن ولا عندي ولا كود. وبعد ما فحصنا ومسحنا الأكواد نشغل مرة ثانية الآن نشوف. عفوا بالغلط. البطارية عنده مرة ضعيفة، البطارية والسلف. ما شاء الله تبارك الله. الله وفقنا ونجحنا في تغيير البخاخات، تنظيف الحجرة نوعا ما مع أنه ما نظفت بالكامل، وفي إصابة الهدف أنه المشكلة كانت في البخاخات. فالآن عندي ما شاء الله تبارك الله حدود الآن 10 دقائق السيارة شغالة، ما عندي مس فاير إلا في سرندل رقم 1 وشيء بسيط يعني يعتبر رقم 1 شيء لا يذكر، ولكن هذا ممكن يكون بسبب البواجي بسبب تأثيرها السابق، أو ممكن برضو بتأثير سبب الرواسب اللي موجود في سرندل واحد. كذا ما شاء الله تبارك الله عندي كل أصفر. ما شاء الله تبارك الله، ولا مسجل لي أي مسفاير غير في هذا رقم 1. أيضا الآن بلح لملم أغراضي وأجمع كل الأغراض، بخليها شغالة وبشوف إذا كان بيسجل لي كود أو لا. عفوا مو كود، مسفاير عفوا. ما شاء الله تبارك الله، الله يعطيه خيرها ويكفيه شرها. الآن بس راح أركب كربة الغطاء المحرك. تم تركيبها. طبعا ما شاء الله تبارك الله أخذت فيها مشوار عشان نجرب بس العزم حقها والأداء، برضه أشوف إذا كان في مسفاير يطلع معي ولا لا. فلاحظوا ما شاء الله تبارك الله الأداء حقها. ما شاء الله تبارك الله طيارة. ما شاء الله تبارك الله. طبعا هذا صوت الهوبات الله يقلع، نفس النظام المشاكل كامري. العموم ما شاء الله تبارك الله. الحين بروح ادخل على الداتا واشوف ايش اللي صار معنا. طبعا ما شاء الله تبارك الله زي ما كان ولا تغير شيء. فقط سرندل واحد فيه تفتفة بسيطة حتى لا تذكر، حد مع الدعسة لا.
تكون ثابتة. ما أدري الكمبيوتر مسجل هذا الكمبيوتر واحد، مع إني طلعت ورجعت وباقي نفس الشيء. لكن السيارة بشكل عام أداء ما شاء الله تبارك الله، رجعت زي ما كانت بفضل الله. لكن المسفاير هذا واحد صراحة أنا مو عجبني، لكنه ما يعتبر أي عائق. المفترض يكون أصفار، ولكن أتوقع بس يحتاج غرفة الاحتراق إلى تنظيف أكثر من كذا، خصوصا رقم واحد اللي شفته فيها الكربون أكثر من الطبيعي. كانت صيانة أو استبدال البخاخات بسبب اللي هو عنده تفتفة أو مسفاير، وكانت سببها اللي هو ضعف البخاخات. وهذه دائما الأعطال المنتشرة في سيارات المازدا بشكل عام، خصوصا مازدا 6 وما شابه. دائما إذا عندك مسفاير أو تفتفة، طبعا حتى ترمبة البنزين تسويها، لكنه غالبا السيارات هذه خصوصا الحقن المباشر دائما تكون فيها المشاكل الكربون أو الاحتراق يأثر على البخاخات. والسبب إنه ما اتبع تنظيم أو نظام الصيانة الدورية حقت اللي هو إضافة المحلول مع تانك البنزين مع كل 10,000 أو 15,000. غيرنا البخاخات بشكل عام. هذا وصلى الله وسلم على سيدنا محمد.